راح يكون فيديو عن كيف تسوون بيج ماركت بليس، وفي نفس الوقت حيعيش 24 ساعة في البيت كأني يوتيوبر مشهورة. يلا بقى. أول شيء هذا هو اسمي كنانو، وراح أوريكم كيف تسوون البيج. راح تفرقون على اسمكم. راح تختارون هنا أي بيج يعني حبيته. راح أختار هذا. يلا راح تسوون علامة خضراء. اوكي منزلي بيت بنا. وهذا هو بيتي. يا راح نعيش فيه 24 ساعة. بس أول حاجة راح أسوي كل شيء أحمر، لأن طبعا أنا يوتيوبر مشهورة. يلا نسوي اللون هيك. اختار هيك أحمر. يلا هيك سوينا كل شيء أحمر. يعني راح ندخل داخل ونشوف إذا كان صح أحمر ولا لا. يلا شفتوا سكروا الباب حتى ما يجي أحد يخرب عليكم البيت يعني. أوه كيتشن مطبخ فوق. أوكي هذا حسابي يعني مكاني حتى أسوي لكم الفيديو. هذا مكان النوم. ندخل. وهذا هو الحمام. الله يكرمكم. يعني إذا حابين تطفوا الأضواء هيك. يلا لا هيك. شوف حتى نحكي. مكان سيارة. أوكي وغسالات تبع الملابس طبعا. ياي. يلا نسوي سيارتنا. كيف راح تسوون سيارة؟ تكون هذا بيت يكون هون فوق السيارة. راح تختارون السيارة اللي حابين انتو. طبعا راح اختار هذه لامبورجيني بس ابغاها حمراء. هيك. ايوه. يلا ندخلها الجراج تبعنا. هاي جايز. أتمنى يعني أسوي أصدقاء في يوتيوب ونصير نلعب زي هيك. أظن إنهم إسبانيين أو برازيليين. المهم يلا سيارتنا. تبعنا حتى ما يدخلون الغرفاء. نروح هذا ولا ننسى نسكر. طبعا هذا الغرض. هذه كيف تسوون بيت. هذا بقى. هذا هو منزلي. بيكون نهاية الفيديو. لا تنسوا من اللايك والاشتراك وحتى تزورون هاي القناة ونصير نلعب سوا يعني نسوي حفلات مسابقات كذا. يعني طبعا أي كومنت راح ينكتب. اكتبوا لي اسمكم في روبلوكس راح أضيفكم ونصير نلعب مع بعض ونكون